ترى خاله شوية ايلاينر ومسكاره وحمره. انه هذه انه بنات يخافن انه يمسحن مكياجهن امام الكاميرا، او يخافن انه يطلعن بدون مكياج. اي والله ما اعرف، بس انا ما اعرف انه ممكن باوع احنا كبنات لما نجي نخلي ميك اب مو على مود انت تشوفني حلوة، لو اي احد امر علي بالشارع يشوفني حلوة، لا اني لما نوقف على المراية اخلي ميك اب اخلي لنفسي مو لاي احد، فما يهمني راي احد. والله يعني اغلب البنات هيك، يعني انت لما تجي تشوف بالشارع باوع ايش قد حاطه ميك اب على مود تلفت انتباه، لا بالعكس هي اصلا لما طالعه من البيت مو ببالها تلفت انتباه او احد يباوع لها. احنا دائما يعني تخيل احنا البنات لما نجي نريد ننام نمشط شعرنا، نخلي مرطب، نخلي tint، والله ورايحين احنا ننام بس على مود اقعد الصبح اشوف نفسي يعني حلوة. انت بوجهه نظرك انت جميلة؟ اني ايه اكيد. الثقة تلعب دور. إيه؟ نسبه جمالك من 100 اليوم، كل شخص يعطي نسبه جماله من 100، شو تعطي نسبه جمالك من 100؟ انطي نسبه جمالي من 100 يعني 100. 100%؟ اكيد. غرور مثلا؟ لا مو غرور، لا بالعكس والله، بس ثاني حلوة يعني، ما الحمد لله ما لاجئه، لا مسويه عمليات تجميل ولا filler ولا اي شيء، وكلش احب شكلي. هسه لو نعطيك صك ب 50 مليون، اي ليش هذا صك تخليه بيدك؟ شنو عمليات تجميل يسويها؟ ابدا. ما تسوي عملية تجميل؟ ابدا. ممكن اسوي تقويم للاسنان يتجوى بس. اي اي. اليوم هاي الثقة جميلة حلوة انه الشخص عنده ثقة بنفسه. اي. نرجع لموضوع مهم، شنو اقوى كذبه كذبتيها بحياتك؟ اقوى لحد الان ما حاجتها. بس والله لا. هذا البرنامج خليك جريء مع هنا علاقة فضائية تقديم فاضل خفاجي، شيلي اقوى كذبه كذبتيها. اقوى كذبه كذبتها بحياتي. احكيها. لا لا. هاي انت تريد تسوي فضايح. لا. لا مو بعدين هاي الحلقة راح تصعد ويشوفوها، ها انت كذبتي، هاك حلقتك تخوفني. كذبه والله باوع، انا انسانه كلش صريحه، بس لما اكذب اكذب للضرورة. يعني شو كذبه كذبتيها؟ ما اقدر والله، كذبتها على مود بنيه صديقتي وما اقدر احكيها. يعني كذبتي على بنيه على مودها يعني. اي صديق يعني وصل لي فكرة اكثر، وضحي لي اكثر. بنيه صديقتي يعني اجوا فد ناس سالوا عنها بيوم من الايام، وانا كذبت كذبه هالقد. بس شوف كل عائلة عندها اسرارها، يعني مثلا تكون انا عائلتي عندهم اسرار ما يردوها تطلع حتى لو زوجي، زين، وصديقتي تعرف هذا السر ويجي احد يسالها فاكيد راح تقول له نفس الحكي. او قلم واقول لك كتبي لي شخص اذاك بحياتك، تكتبي له رسالة، شنو الرسالة كتبيها له؟ شخص اذاك بحياتك تكتبيها رسالة هسه.